انا هديك حاجة. يلا يا رب، بسم الله. الموبايل. عنقريب. عن قريب هيك. عنقريب. عن قريب. عنقريب. عن قريب يعني هو لا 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 لا, لا. اكل. هو شيء جمال. هو يعني انتوا بالنسبة لكم ممكن يكون متواجد في كل البيوت. ولا لا لا ولا لا. شيء في المنزل. شيء جماد في المنزل. اين يوضع؟ في اي غرفة؟ وضح لي، صعبة صعبة. هو يعني سداج. في البيت، ها؟ سداج، سداج اللي هو السداج اللي مد على الأرض. سجادة. سداجه. لا. اذا قلت لي حط لي هو بجملة، هو حط لي بجملة، حط لي هو بجملة. انت يوميا بتستخدمه في حياتك. يوميا بستخدمه في حياتي؟ يوميا. ده ده شو، خليني افكر. شوف هقول لك اياهم، هقول لك اياهم بسرعة. مشط، شيل بس دقيقة شوي عشان نقرب الموضوع. هو ما بتستخدمه، هو هو بتستخدمه استخدام، يعني انا بعمل لك كده. okay. بنطلون، بنطلون؟ لا لا لا، لا. ما شيء يتلبس. ما في شيء يتلبس؟ ليه؟ شيء بتعطيه، يعني شيء بتعطيه؟ فلوس؟ شو؟ لا. صعبة والله صعبة، شو عن قريب؟ اكتبوا لنا. طب سؤال، سؤال اخر، اخر مساعدة، حط لي اياها بجملة، مثل ما انا ساعدتك في المرجوحة، ساعدني في لولا العنقريب ما كنا حننوم، يعني ما كنا حننوم كويس. مخدة؟ لا. الفرشة، الفرشة اللي هي اللي نحن بننام عليها، الفرشة اللي هي الاسفنج. الاسفنج؟ لا. إيه. قربتها والله قربتها. انت جبت اثنين حاجات قريبة له، يعني حاجات. حرام؟ لا. الحاف؟ لا لا. الحاف؟ لا. حرام. انت طيب الحرام ولا شو قلت دي؟ شو فرشة او فرشة. او اسفنجة. بيتخطوا وين؟ سرير. سرير، ايه هو السرير. قريب هو السرير. what؟ ما انا قلت لك، لكن عين، نحن عندنا السرير. لا لا لا، عين عين، نحن عندنا سرير.